اني تبدليني بداع؟ من صدق تحجين؟ رجاء تجي لبنى ونسولف. هلو بداع، هلو لبنى. جمعتكم اليوم حتى اختار وحده من عندكم فقط تكون ال bestie مالتي، وهذا الشيء راح يتحدد ورا ما تجاوبوني على كم سؤال. تمام؟ برايكم ليش انا بعدني single؟ لبنى: ابداع، انت ابدا مو single، انت independent وانت مرتبطة بجمهور عظيم يغنيك عن اي رجل. ليالي: انت مو كنتي ويا تعرفنا؟ ها، لا sorry ابداع، هذا تاسع واحد تبدلي، ما حد سوى سوايتك، بعدين قعد يومين ثلاثة single حالك حال بنات. لو اقتراحي غير ترتبطين بدكتور نفسي. السؤال الثاني: اذا انا تعاركت ويا وحده قدامك وصارت مشاحط من الشعر، شنو اول شيء راح تسوي؟ لبنى: اذا انت my bestie وضلعتي، ليش حتى اخليك اصلا توصلين لهاي المرحلة؟ انا مبدئي بالحياة السلام. وعليكم السلام. ليالي جاوب على نفس السؤال. تتذكرين مريم من علت صوتها عليك لو لا؟ ايه. هسه هي وين؟ تركيا، تسوي عملية ترميم فك. شكرا، next question. السؤال الثالث: اذا نقعد انا وياك لمدة ساعة كاملة، غير الحش والنميمه، شنو ممكن نسوي؟ ليالي: ليالي بس محتاج بكلمتين اذا ما بيها زحمه. ايه، حاضر حاضر. اذا مو اني ال bestie فجنتكم حبي، deal with it. جاية مبدع، اكيد بهاي الساعة نقدر نسوي هواي اشياء مفيدة تغنينا عن لبنى. حبيبتي، ممكن تطلعين برا؟ اصلا انت قندرة حالك حالها.